السلام عليكم ورحمة الله خوتي وخواتاتي في حلقة جديدة. كنتمنى هاد الحلقة تلقاكم بأفضل صحة وحال إن شاء الله، وتكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى لكم فطور شهي، وكنتمنى ربي يرفع علينا هاد البلاء في القريب العاجل، وكنتمنى لكم الشفاء وليا ولجميع المرضى إن شاء الله. قبل ما نبداو الحلقة، الناس اللي مازال ما تابوناوش في القناة ابوناو دابا فضلا لا امرا. يعجبكم بطبيعه الحال المحتوى وديروا جيم لا فيديو وضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد اعمال ديالي، وما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم والتجارب ديالكم اللي كتفيدني وتفيد الجميع ان شاء الله. قبل ما نبداو الحلقه، الناس او الاخوات والاخوان اللي تيسولوني على الشامبوان تاع الشعر اللي كديريه ولا شامبوان اللي مزيان، انا تندير واحد لو شامبوان اللي هو هذا الشامبوان. هذا هو اللي تندير حاليا، حيت الصديقه ديالي الله يرحمها هي اللي كانت كتصايب ليا الشامبوان بدون مضافات. هذا الشامبوان كي كتشوفوا شامبوان اخضر تاع الحشيش، نبته الحشيش. هذا سميتو تاع شركه رضوان، كيدير 30 درهم. اما بالنسبه للدونتيفريس او معجون الاسنان، ها هو معجون الاسنان برايت تاع فوريفر اللي كيدير على ما اظن 112 درهم. انا صديقتي زكيه كتعطيه ليا بثمن اقل. وايضا واقي الشمس او واقي الشمس الوي سان سكرين كيدير 250 درهم. وتبارك الله راه فيه واحد فيه الخير والبركه، دراهم مازال عامر وغادي يسالي حتى شهر 8. كيدير كيف ما قلت لكم 250 درهم. ايضا كدير معايا اختي زكيه التخفيض بالنسبه للاخوات اللي سولوني. اليوم في الحلقه ديال التعاليق غادي نشاركوا تعاليق تاع الشفاء. والصراحه واحد التعاليق اللي زعما كاينه مشجعين ان شاء الله. اولا غادي نبداو بالتعليق الاولاني اللي هو تاع الاخت صاحبه حساب سناء سي اش، اللي كتقول لي: سلام اختي، جربي عشبات من ريوت مع اوراق الخوخ مع الغريس مع الرمت الاحمر مع حبه البركه مع القطفه، وديري زيت الزيتون وزيت حبه البركه ولمي خليط بالعسل الحر وديريه كرات صغار وكولي حبه صباحا على الريق، وديري مريوت وزيدي عليها ماء طيب وخليها تطلق مليح وشربيه في كل وقت. وعفوا. وكتلي وكتقول ايضا وكولي فاكهة القشطة او اللي هي سميتها الجرافيولا، واتمنى الشفاء العاجل لك ولكل مرضى المسلمين. كيف ما شفتوا شاركت معنا واحد الوصفة، ولكن ما كاينيش المقادير مضبوطه. وانا الناس اللي تعرفوا شنو هي الرمت الاحمر يكتبوها ليا. التعليق الموالي اللي هو للاخت صاحبه حساب فتيحه جبار، واللي تتقول: السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ابنتي استمعت إلى إحدى الأخوات كانت مثلك فداومت على سورة الفاتحة 7 مرات في اليوم ومسح بها فأزيل عنها هذا المرض. يعني واحد الأخت كان فيها السرطان وبقات مداومة على سورة الفاتحة، كتقولها 7 مرات في اليوم وكتمسح على المكان اللي فيه الورم وتشافات الحمد لله. ما نكونوا حنا ان شاء الله. نمروا التعليق الموالي اللي هو يا للاخت صاحبه حساب محمد، كتقول: سلام اختي مريم، ولا يفلح الساحر حيث اتى. انا السحر المرشوش دار لي سرطان الدم المزمن واكتشفت مبكر والحمد لله، مع علاجي بالرقية الشرعية والعلاج الكيميائي تعافيت
ان شاء الله انتي تاني تشافي، والحمد لله على شفاء الاخت. تعليق ايضا للاخت صاحبة حساب ميمي ميمي، تتقول والله اختي تانا جاني السرطان، وليت نقرا القران ونسبح ونستمع للرقيه وتنبدا نطيح، اكتشفت باللي عندي السحر ولا لحمي يزرق، الجن تينطق، سرا حريد ليا باش نموت اختي. هاد الشياطين اشنو يبغيو يديونا ويتموا وليداتي، ما نسمحش حتى قدام الله وناخد حقي، صعيب السماح في هذه الحالة اكيد اختي. سامحت بزاف الحوايج الا هادي، انا دابا مازال متبعه نرقي راسي، نسمع دروس التوحيد وآية الكرسي وختم القرآن لأني مغتربة، الله يشافيها في القريب العاجل إن شاء الله. وهذا التعليق هذا غادي يعطي واحد الطاقة وتفاؤل للصديقات تاوعي والمتتبعات الوفيات تاع القناة اللي مصابات بالسرطان الثلاثي السلبي. هذا حساب الأخت آمنة اللي كتقول الله يشافيك، حتى أنا كان فيا مرض سرطان الثلاثي السلبي، اولا العمليه، ثانيا الكيماوي، ثالثا الاشعه، والحمد لله رب العالمين تعافيت. صار لي الان 5 سنوات، الحمد لله. دير يقينك بالله والله يشافيك، الحمد لله على لطف الله. اخت صاحبه حساب الى قول لي effectivement l'hormonothérapie après un cancer du sein hormonodépendant peut provoquer le cancer de l'utérus et donner de l'ostéoporose. زعما بانه l'hormonothérapie فعلا انها ملي كياخذوها العيالات على حساب السرطان الثدي تقدر انها تؤدي الى الاصابه بسرطان الرحم، وكدير حتى البطانه تاع الرحم، التضخم تاع الرحم. وشنو تقول مازال il ne faut pas le prendre à condition de ne pas avoir de la graisse au niveau du ventre. ما خصوش يتخاد لكان عندنا الشحوم على مستوى البطن الزائده، يعني car c'est dans la graisse qu'il y a les hormones، حيت في ديك الشحمه كتكون عندنا هرمون. il faut avoir un poids normal، خاص يكون عند الشخص اللي تيتناول هاد الحبوب عنده وزن يعني مقبول او وزن عادي طبيعي. ونفس الاخت ايضا تقول celui qui a un cancer du sein en capsule car qu'il n'est pas parti ailleurs c'est très facile. زعما الواحد اللي عنده ان كونسير دو سان وفي واحد البلاصه وحده وما مشاش منتقل، il suffit d'opérer si il est petit sinon. قالت لك هو في هذه الحاله كيقتصروا غير على العمليه، ولكن الى كان سي il est petit sinon لا كان يعني العكس ديال انه صغيور غير غيت اوبيرا كان العكس كبير، la chimio fait diminuer la taille du cancer ensuite faire la chirurgie. في هذه الحاله تيديروا لا شيميوثيرابي قبل من العمليه باش يصغروا من الحجم تاع السرطان، عاد من بعد كيديروا العمليه الجراحيه. le jeûne peut diminuer et parfois faire disparaître le cancer. اما بالنسبه للصيام او التجويع او الصيام الطبي مثلا تينقص من السرطان، وفي بعض الحالات كيقدر ما يخليش ليها اثار. وهي نفس الاخت ايضا تتقول في واحد الكومنتير اخر كونسير ثيرابي على القناه تاع داك الراجل الكبير تبارك الله اللي كيعيش في كاليفورنيا وهو فرنسي الجنسيه، اللي قناته سميتها كونسير ثيرابي. يسابيل غي، قالت لك هو سميتو غي. il a fait un jeûne de 21 jours tout en prenant ses vitamines et minéraux et il a guéri du cancer de la prostate. دار واحد الصيام طبي ديال 21 يوم وفي نفس الوقت مع اخذ المكملات الغذائيه والاملاح المعدنيه اللي غادي يحتاج ليها il est guéri cancer du prostate، وهو تشافى
من سرطان البروستات اللي كان عنده في المرحلة الرابعة والأخيرة. وايضا دو ديابيت اي دو ليبرتونسيون، وتشافى ايضا من السكري، من مرض السكري ومن مرض ارتفاع الضغط. il faut être suivi sinon vous allez guérir du cancer mais mourir de faim. قالت لك هي في هذه الحاله خاص نكونوا متابعينا اطباء واخصائيين، حيت مثلا هاد طريقه تاع صيام 21 يوم وتاخذ معاها هاد الامور هذه، راه كاينين مراكز في اماكن في العالم اللي هما تيتكلفوا بهذا المريض وتيراقبوه في هاد المده تاع الصيام وكيتشافاو ان شاء الله باذن الله. لا درناها غير راسنا غادي نموتوا، قالت لك بالجوع، يعني ماشي كاع غادي نموتوا، غير غادي نجوعوا بزاف. ولي فيتامين اي مينيرو، فينا هما هذوك الفيتامينات ولي مينيرو اللي غادي خاص. تعليق اخير بالنسبه للناس اللي يبغيو يمشيو عند واحد السيده في المحمديه، اخت اسباس فون، كتقول لنا اختي بالنسبه للكيس اللي تيكون في المفصل تاع اليد، سيروا عند شي مرا تتجبر وتتمسد ترجعوا لك. وهي تقول حنا عندنا في المحمديه واحد المراه خطيره تترجعوا، سميتها بنت الدا ابراهيم. هاد الاخت في المحمديه هي تيمشيو عندها الناس وتتمسد وتتحيد لهم غير بالماساج هادوك لي كيس. كنتمنى يكونوا هاد التعاليق يعني ساعدوكم وعطاوكم واحد القوة وعطاوكم بعض المعلومات، وتلاقوا إن شاء الله في حلقات أخرى، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وبصحة فطوركم وإلى اللقاء.